مساء الخير عليكم البنات، كي دايره صحيحتكم؟ يا ربي نشوفكم ديما على خير. المهم البنات، جبت لكم اليوم تشيز كيك كيجي روعه ولذيذ، مكوناته بسيطه. خليكم مع المقادير. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no. غنحتاجو الهنريس، انا استعملت 10. نتوما تقدروا تستعملوا نص ديال المكونات. وغنحتاجو كذلك الزبده، انا هنا استعملت تقريبا 120 غرام. كيف ما قلت لكم قبل، تقدروا تستعملوا نص ديال المكونات. 5 هرنيس وتقريبا غتجيكم 60 غرام او 50 غرام ديال الزبده. ها هي كيف ما شفتوا الميزان فيه 119 غرام تقريبا. وعندنا نيدو 4 المعالق كبار حتى ل5. اللي بغى يدير 5 ماشي مشكل، راه هو كيلذذ الحشوه. وجوج دانون بيرلي حلوين. 4 الفرماجات. 4 المعالق ديال السنيده، وتقدروا تستعملوا غير 3 على حساب اللي كيبغي الحلاوه واللي كيبغي ناقص. نضيفوا عليهم واحد 2 معالق كبار ديال الحليب. واخيرا عندنا القشطه، انا استعملت هنا جبن، ها هو حتى هو بحال القشطه عاقد كيجي. حاولوا يكون هذا القشطه اللي غتشريو ما يكونش خفيف بزاف وما يكونش عاقد بزاف، يعني ما بين وبين. دابا غنديو الزبده تذوب لينا ومن بعد ونتلاقاو. من بعد ما دابت لينا الزبده، غناخدو هداك هنريس وغنطحنوه بوحدو، عاد غنضيفو عليه هذيك الزبده. وحاولوا ما تطحنوش بزاف، خليوه شويه مهرمش باش يجي لذيذ. صافي دابا من بعد ما طحنا هنريس ديالنا، غناخدو هذيك الزبده اللي ذوبناها قبل وغنضيفوها على البسكوي، ومن بعد غنزيدو عليها الحليب. انا استعملت هنا 2 حتى 3 معالق تقريبا كبار ديال الحليب. وغنضيف كذلك السنيده، انا درت معلقه ونص تقريبا، ما بغيتش نكتر منها حيت اصلا البسكوي حلو. وكيبقى اختياري عندكم، تقدروا ديروا غير معلقه كيف ما بغيتوا. صافي وغنخلطوا هاد المكونات تينسجموا. انا نزيد شويه الحليب حيت باقي ما عقادش ليا بزاف. وكيبقى عينكم ميزانكم، الا بان لكم باقي خفيف شي شويه، باقي ما تجمعش مزيان، تقدروا تزيدوا الحليب. دابا غنابليكيوهم في هذا المول. ها هو من بعد ما كملتهم ودرتهم في هذا المول، ودرتهم حتى داك المول ديال السيليكون. غندخلهم دابا للثلاجه حتى
نصيبوا الحشوة ديالنا عاد غنخرجوهم. غنبداو بهاد الجبن هو الاول. غنزيدو عليه هداك دانون ديال بيرلي، انا درت 2. والفخوماج 4 الفرماجات، تقدروا ديروا حتى 5 ماشي مشكل كيف ما بغيتو. ودرت عليهم نيدو والسنيده حتى هي من الافضل ما تكتروش من السنيده حيت اصلا عندنا دانون حلو والفخوماج. المهم راه غيعجبكم كيجي زوين ولذيذ. دابا غنطحنوهم، شفتوا كيفاش كتجي عاقده وزوينه. ها هما من بعد ما خرجنا لي مول من الثلاجه غنعمروهم بهذيك الحشوه اللي صايبنا. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look. عندي انا الحشوه كتيره وغتشيط ليا مازال، غنعمرهم كاملين وغيبقى شيط ليا كتير. يعني من الافضل لكم اللي بغى يدير غير شويه يستعمل نص المقادير اللي درت. انا بغيت ننوع، قلت ما نعمرهمش بجوج بنفس الحشوه. انا خديت هاد دانون اويكوس، راه كيتباع في لي سوبر مارشي فيما مشيتو، راه زوين. هذا فيه لو غود سيترون، كيدار في لي طارت في كل شيء. ها هو لتحت سيترون، انا دابا كنحركو وغنعمرو. تقدروا تضيفوا في الحشوه الاولى ديالنا معلقه ديال سيترون ديال الحامض باش يعطي هذاك لو غو زوين. صافي دابا غندخلوه للثلاجه ونقدموا لكم من بعد. ها هو الشكل ديالو من بعد ما خرجته من الثلاجه. حاولوا الا بغيتوه يخرج لكم دغيا ضربوا المول 2 ضربات ومن بعد دغيا غيخرج لكم بسهوله. يمكن لكم تزينوه باش ما بغيتو، انا درت ليه الشوكولا. ها الشكل ديال تشيز كيك ديال سيترون كيفاش جا، كيجي زوين وكيجي لذيذ مع هذاك السيترون. غيعجبكم بزاف الا جربتوه. وفي التزيين ديالي درت الحامض محكوك. فوالا، كنتمنى يعجبكم، نتمنىكم تجربوه ان شاء الله. نلوح لكم الجديد ان شاء الله مازال. هنا درت الكراميل حتى هو. ايوا نتمنى يعجبكم. شكرا على المشاهده ديالكم وبسلام عليكم.